السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله يا ربي. كيما كنتم تشوفوا شو وجدت لكم اليوم، درت لكم واحد الميني مطلوع محشي بواحد la sauce بنينه، حارين بنان، ما فيه كفته ما فيه والو، يجوا ما شاء الله روعه الروعة. تشوفوا هنا خواتاتي واحد المطلوع، راكم عارفين هاد الايامات غير تاع الحمان وكاع نبغوا نديروا غير حاجة خفيفة، ولادنا هذا ما يبغوا des sandwichs كيما هكا. هذا شوفوا خواتاتي، هذا اول فيديو الاول تاعي اللي حطيته في اليوتيوب، نقسم لكم بالله حدخلوا تشوفوه. زعما تفكرته شحال من عام، 4 سنين، اليوم تفكرته، جيت ندير لهم الفطور قلت والله غير نصوره. بزاف دخلوا مشتركات جدد. شوفوا هنا خواتاتي هذاك المطلوع، ديك la sauce، شوفوا ديك اللون تاعها جا خفيف بنين. شنو نقول لكم حباباتي، هنا كيما قلت لكم شريت على ديك الشركة اللي قلت لكم عليها، كيما قلت لكم هي الجزائريات الفحلات. انا راني نقرا في الورقة خواتاتي، والله ما كاتبتها، كنت toujours نقول الفحلات. روحوا تشوفوا المشروع اللي راه داير حاله هذا العام في الجزائر، ولقى نجاح كبير فقط من المنزل تاعك بتليفونك، مشروع بمداخل اسبوعية كما نقولوا تقرصي في السيمانة اسبوعية، مشروع علم وعمل تاع قرايه كما نقولوا، علم وعمل لمعرفة التفاصيل. حملوا تطبيق كما نقولوا، طلعوا télécharger هذاك الواتساب وانضموا معنا الرابط الواتساب، وراح نحطها نجاوبكم على كامل اسئلتكم. دوك نحط لكم خواتاتي كاع الرابط في صندوق الوصف وسووا في التعليقات نديرها لكم مثبت، وتدخلوا تلقوا القائده خوله كما نقولوا في ال groupe تاعي ام كريم، نقول لهم جينا من طرف ام كريم، وهي تفهمكم وتقنعكم ان شاء الله باذن الله تدخلوا في هذه الشركة وغادي تربحوا ان شاء الله، ما تقلعوا الغلبة على روحكم ان شاء الله. هنا الشيرات كما قلت لكم نبداو بسم الله في الفيديو على بركة الله. هنا شدرت خواتاتي، غادي نبديت هنا في la sauce. شتوني كيما نقول لك الهضرة، راني نهضر وانتم تتبعوا. قبل ما تبداو خواتاتي قارعوا ديروا داك ال j'aime، ايا وكملوا وتكملوا الفيديو التالي، غادي يعجبكم بزاف بزاف هذا المطلوع. درت شفتوني درت زوج حبات تاع بصله، قطعتهم غير هكا، ما رابيتهم ما والو، قطعتهم درت طاجين خرج فيه البلاع هذاك الطاجين، ودرت شوية تاع الملح وثلاث مغارف تاع زيت، وبديت نقصت النار متوسطه وقعدت نقلي في ديك البصله. هنا درت شفتوني درتها قلت لكم تجي حارة بنينه الله الله، درت جوا تاع حار، قطعته تاني، وعندي هادو 3 حبات تاع طوماطيس متوسطين كيما هكا تاني، قشرتهم قلعت لهم القشور وقطعتهم. هنا كي تقلت لي شوية البصله خواتاتي، هنا شوفونا كي تقلات تبان هذيك كيما نقولوا اللون تاعها بدا يصفر، دبالت شوية، نزيد ندير لها هذاك الحار. قلت لكم تجي حارة وبنينه، شنو نقول لكم، ولي ما يبغوش الحار ولادها ولا الاخر ما ديرش الحار، ولا تبغي تزيد معها شوية تاع فلفله هكا حلوة دير. هنا درت هذيك البصله تتقلى مليح مليح، ودرت مع هذاك الجوا حار، ونقصت لهم نار متوسطه وغطيتهم، خليتهم ديروا كيما نقولوا طاجين فيه بلع ولا مقلة هكا فيها بلع، وخليها تقلى. هنا قليت ثاني ديك البصله، ديك الريحة شنو نقول لكم الشيرات ما تامنوش. هنا رجعت درت هذاك الطوماطيس تاعي، انا الطوماطيس ما بغيتش رابيها، درتها كيما هكا شو ولا قطعت لها القشور تاعها ثاني، خلطتها مليح مليح وغطيتها وخليتها كيما نقولوا ثاني ديك الطوماطيس تذوب. راني دايرة الملح الشيرات، ما درت لا فلفل كحل لا ما درت حاجة، انا ما بغيتش les épices بزاف les sauces كيما هكا اللي يجوا فيهم محشيين كان اللي يديروا راس الحانوت، انا ما نديرش. انا شتوني الحرور ما درتهاش خاطش علاه الحارة بزاف. هنا شنو نبغي ندير ثاني، عندي هذه فلفله حمراء ولا فلفل عكري، كيما نقولوا تعطينا ديك la couleur الشابة، تجي ديك la sauce حمراء الله الله. هنا شوفوا راني نخلط، هنا راني نصور يدي في التليفون ويد نخلط بها. هنا غطيت ثاني نقص، خليت تذوب كاع ديك الطوماطيس مع ديك البسطه، جات نقول لكم واحد la sauce شنو نقول لكم الشيرات من اروع ما يكون. هنا نرجعوا للعجينه تاعي، انا درت la sauce هي الاولى الشيرات باش نخليها تبرد، راكم عارفين هي تبغي تبرد la sauce. رجعت للعجينه بالخف توجد على الحمار 5 دقائق وجدت. هنا عندي كيله تاع سميد، شوفوا هنا كيله شتوني درتها ممسوحة سميد، شوفوا عندكم متوسط ديروا متوسط، عندكم رطب ديروا رطب، شاولا خشين ما ديروش، خاطش على قلت متوسط خاطش دوك تشوفوا كي غادي ندير له. هنا عندي مغرف تاع خميره تاع الخبز، مغرف تاع السكر، نجيب ديك الكيله تاعي هذيك الغرفيه هذيك اللي كيلت بها السميد، هذيك اللي كنكمل بها كاع الكيله، درتها ما دافي، فرغتها كاع في داك السميد، دوك نخلط غير هكا بالملعقه ونغطيها ونخليها كيما نقولوا هذاك السميد كيما نقولوا ينتفخ ويشرب هذاك الماء باش كيما نقولوا ما يغبناش. هذه هي، دوك نغطيها ونخليها تخمر واحد 10 دقائق، ماشي بزاف، على حساب كيما نقولوا درجه الحرارة اللي يكون فيها في الكوزينة تاعكم. هنا غطيتها خليتها تخمر. هنا رجعت لها خواتاتي، شوفونا كي تفاعلت، راهي طلعت كاع داك السميد شو كي ولا. هنا شا غادي نزيد ندير مع خواتاتي، شوفوا كي راه نتفخ ورطاب، même la couleur تاعها تبدلت. هنا درت معاها غادي ندير معاها شوية زيت، هنا درت زوج مغارف معمرين غاية تاع زيت، باش كيما نقولوا هذا المطلوع يجي ما يجيش إلاستيك وكاع، يجي هكا خفيف. شنو نقول لكم، زعما هذا المطلوع اللي رعطيتوه شباب بزاف، حاجة خفيفة vite vite هكا لولادكم. انا درتهم لهم الفطور. زدت درت الملح هنايا، الملح على حسب الذوق. هنا درت زدت معاها كيله تاع فرينه. شتو ديك الكيله اللي درت بها راني غير هي نكمل بها، راني هنا درك نبدا العجينة تاعي، نحط هذوك نمسح هذاك الرخامه تاعي ونحطها ندلكها غير واحد شوية، ما نزيدش، غادي نزيد غير واحد شوية تاع الفرينة، غير نديرها في البوطه في الرخامه كيما هكا، غير ندلك به، ما نكثرلهاش الفرينة بزاف خواتاتي. قلت لكم هاد المقادير جاية مضبوطة تاع بصح، زعما كيله كيله كيله. هنا مسحت الرخامه تاعي، درت شوية تاع فرينه وبديت ندلك فيها، ندلك هكا تلي العجينة تاعي رطابت هكا. ندير غير واحد شوية كيما على حساب مغرف تاع فرينه ولا زوج مغارف. دروك شا ندير كي ندلكها ونكمل، غسلت يدي ما ديك الباسينه لان ندير فيها اللي عجنت فيها تاني غسلتها، درت لها شوية تاع زيت خواتاتي. الزيت هكا كي شوية كيما قلت لكم العجينة ما تلصق لكم. شوفوا هنا العجينة كي دلكتها راهي طرية كيما نقولوا، راهي شاده روحها و même temps كيما نقولوا ماهيش يابسة. هنا درت الزيت دوك نرجعها، شنو ندير نخليها تخمر كيما نقولوا تتضاعف. و la sauce تاعي انا طيبتها بردت، حطيتها على جهة وخليتها. دوك نرجعوا كيما نقولوا للمونتاج. هنا شوفوا نخليها تتخمر مليح مليح ونرجع لها شيرات. هنا صاي شوفوا حباباتي العجينة تاعي كي خمرت طلعت غاية ضعفت مليح مليح. دوك شي ندير نروح نجيب السميد، نجيب la sauce، نجيب فرماج. شو درت هنا شوية تاع زيت، دوك نعاود نسقم ديك العجينة تاعي. هنا السميد عندي داك رطب، ديروا السميد داك رقيق خواتاتي، ما ديروش هذاك السميد الغليظ، ما تجيكمش كيما نقولوا يابسة. اسكت اكرم، اسكت. هنا شوفوا ديك العجينة كي راهي كيما ريحت خمرت، كي راهي جات ما شاء الله كيما نقولوا راهي رطبه. هنا شي ندير دوك نبدا نقطع في الخبيزات. شوفوا نتوما الحجم اللي بغيتوهم صغار ديروهم صغار، هو يقولوا له ميني مطلوع محشي. هنا راني درتهم ماشي صغار صغار، ماشي كيما نقولوا كبار كبار، درتهم شوية متوسطين هكا فوق راني نقطع فيهم. درت شوية تاع زيت ونقطع فيهم، جاوني 7 خبزات الشيرات، 7 خبزات، ولا صغرتهم يجيكم واحد 8 ولا 9 ولا واللي تبغي كيما نقولوا عندها عائلة الله يبارك ما شاء الله كبيرة هكا كيما نقولوا تضاعف المقادير. انا هادو 7 بزاف كلا ولادي وشبعنا والحمد لله، ربي يقوي الخير علينا ان شاء الله يا ربي وعليكم الشيرات. كما قلت لكم الشيرات هاد الفيديو تاعي الاول كاع اللي درته في قناتي، تفكرت les souvenirs. هنا شوفوا خليتهم دوك خلشان ندير نخليهم يرتاحوا شوية باش كيما نقولوا نبدا نحل فيهم، وخلت داك السميد على جهة. هنا نقضب الاولى كاع اللي درتها. شوفوا هنا العجينة كي شاده روحها، جات واحدة العجينة خفيفة رطبه كيما نقولوا مخلطه سميد وفرينه. ما بغيتش نديرها بالفرينه وحدها شيت باش ما تجيناش كيما نقولوا تجي هكا تتعجن الاستيك شوية. ما بغيتش نديرها غير بالسميد وحده ثاني باش ما تجينيش ثقيلة، درت سميد وفرينه. هنا شوفوا كي راني ندير خواتاتي. هنا نرجع ديك la sauce تاعي، شوفوا هنا كي ديك la sauce شابه وشاده روحها، خلوها تنشف خواتاتي، ما تخلوش فيها كيما نقولوا الماء بزاف. هنا راني نحمر، شوفوا ديك قلت لكم ما فيها لا كفته لا والو، اللي تبغي دير كفته ولا تبغي دير دبر راسكم، زعما كل واحد. انا قلت لكم انا ندير لكم حاجة غير اقتصادية تاع القلاليل، انا قليله ونبغي القلالي اختي. هذه دوك شي غادي ندير، عندي داك الفرماج تاع 5 هذاك شاف، ندير شوية فرماج، عندي شوية fromage râpé هذاك اللي بقى لي من البارح اللي درت لكم به الكغاتان. دروك شي غادي ندير، تبعوا معايا خواتاتي مليح. دروك غادي نجبد العجينة كيما هكا، نطلع من تحت للفوق، ندير كيما نقولوا كي الكموسه كي الكموسه هكا، كي الرزمه هكا، ونزير هنا شوال بلعوا مليح. هنا في كي تجوا في هذيك الاخرى زيروا بلعوا مليح ونقلبها عادي. شوفوا زعما ما تخافوش منها، بلا خفت الاخر راني مانيش باغي نسرع لكم الفيديو باش تشوفوني كي راني نخدم فيها. هنا درك الاولى هذه دوك نحطها، نزيد الزوجة ثاني نديرها بنفس الطريقة، بلعوه مليح كيما قلت لكم باش ما تخرجلكمش ديك la sauce. نزيد هذه الزوجة ثاني نوريكم ثاني غير بشوية. ندير ديك la sauce، la sauce تعرفوا كي جات بنينه ويا ما surtout كي درتها حارة بنا ما تامنوش شيرات. نزيد تاني داك ال fromage râpé، ال fromage اللي عندكم خواتاتي râpé ديروه، كل وحده والمقدور تاعها، كل واحد يشري على حساب جيبه. انا صاي c'est bon راني بلعت مليح، دوك نكملهم كاع شيرات نعمرهم. هنا راني مسرعة باش تشوفوا، زعما نقولوا ما نطولش معاكم الفيديو، اللي قلي نسرعه شوية خواتاتي باش ما يسمعش. عارفه كي تطولوا في الفيديو بزاف يسمعوا وتملوا تولوا غير تفوتوا، وانا مانيش باغيكم تفوتوا، انا باغيكم تكملوه من الاول حتى التالي. نشيت كيما قلت لكم، روحوا تدخلوا لهذيك الشركة، دخلوا روحوا راه الرابط تما تاع الواتساب، تدخلوا ما استفسروا، دوك تقول لكم كلشي خوله كاع، تقول لكم كلشي تفهمكم مليح مليح. راهم دخلوا بزاف شيرات وفهمتهم، وان شاء الله باذن الله تعجبكم وتشتركوا كاع فيها، تولوا كيما نقولوا تدخلوا دريهمات مصروف، كيما نقول المصروف راه بزاف، راه يجبد يحسن العون، وواحد يعاون روحه، يعاون الزوج، وحده تعاون الزوج تاعها، تعاون وليداتها، اليد وحده ما تصفق الشيرات راكم عارفين. هنا شوفوا صايدر وخواتاتي كملتهم كاع، عمرتهم كاع. دوك شاني ندير، راني نجيب هذاك السميد وراني نقرص فيهم غير بشوية، راكم تشوفوا هنا خواتاتي ما خرجت لي لا la sauce لا والو، راني نقرص فيهم باش ما تجينيش كيما نقولوا المطلوعه غليظة جينا. هنا شوية رقوهم مليح مليح. هنا جبت السربيته تاعي ندير فيها شوية تاع السميد كيما هكا، السميد راه في الشرق وانا في الغرب، نروح نجيب السميد نعاود نولي. درت شوية السميد، نزيد ثاني هكا نقرصهم. شوفوا هنا غير بشوية سايسو، ما تبقاش تزيروا غير بالعقل كيما هكا، ديروا السميد، استعينوا بالسميد داك الرطب ونحطهم. دوك نكملهم كاع الشيرات، نغطيهم ونخليهم يخمروا غير واحد شوية، déjà راهم خامرين راهم ما تخليهمش يخمروا بزاف بزاف. ونوجد الطاجين تاعي راكم عارفين، اللي تبغي كيما قلت لكم، اللي تبغيهم صغار على هكا تصغر الحبة، انا نبغيهم كيما هكا، زعما كل وحده نعطيها واحد، نعطيه مطلوعه ولا زوج مطلوعات، شوية تاع limonade ولا jus، ايا وصاي، ما تضلي لا مقابله المقله لا مقابله الطاجين لا مقابله الكيكوطه، حاجة خفيفة. انا ولادي هذا ما يبغوا في الصيف، كل يبغوا كل يوم ندير لهم غير هذا المطلوع المحشي les hamburgers، هاد الصوالح راكم عارفين، بصح شوية نخلطوا ماشي كل يوم هاد الصوالح. هنا شادات خواتاتي غطيتهم وخليتهم يخمروا شوية، ورحت وجدت الطاجين تم رحت شعلته، نقصت له على النار هادية وخليته يحمى بلا ما حمالي، بديت نطيب. هنا ça y est c'est bon، شوفوا خواتاتي كي خمرت لي، قلت لكم شوفوا شحال جاوني 7 تاع خبزات، واش ماشي كبار كبار وماشي صغار صغار، متوسطين. هنا رجعت للطاجين تاعي درته يحمى. اش غادي ندير هنا شيرات، غادي ندير له شوية تاع زيت. شوفوا هاد الزيت كيما نقولوا باش يعطيه ديك la couleur، يحمى لكم غاية، وكيما نقولوا ما يلصق لكمش داك الطاجين يجي زعما. انا مسحته، زدت درت شوية تاع زيت كيما هكا، ونبدا نرمي في ديك الخبزات تاعي. شوفوا هنا كي جاو ما شاء الله. شيرات غادي نشكركم بزاف، هكا كي نصيب l'occasion تاع كيما هادي نبدا نهضر. نشكركم بزاف على دوك التعليقات اللي راكم تحطوهم لي ودعاوي الخير. انا تعرفوا كي راني فرحانة ما تامنوش، دخلوا لي مشتركات بزاف راهم يشكروني وكاع جربوا الوصفات تاوعي وقالوا لي ام كريمة زعما شنو نقولوا لك، حاجة اللي رانا نجربوها راهي تصدق، surtout داك الكعك، داك الكعكه تاع ام كريمة شنو نقول لكم شيرات. جربوا عينكم مغمضين. هنا شوفوا خواتاتي، هنا كي بدات تحمر شوية زدت لهم غير شوية تاع زيت تاني من الفوق وراني نقلب فيهم، راهي حامية هنا راني نقلب فيها. هذه مازالت شوية، يعني كيما نقول تخليهمش حتى يطيبوا من تحت ومن تحت تعاودوا تقلبوا، نقعدوا غير تدوروا فيهم كيما هكا. شوفوا هنا كي ديك la couleur، شفتوا شيرات كي قلت لكم ديروا تاع شوية تاع الزيت تعطيكم ديك la couleur والريحه ما نقولكمش. شهيتكم في الجنة شيرات، راني باغيتكم تجربوه هذا الميني مطلوع، راني باغيتكم تجربوه كيما نقولوا même في العشاء. انا نديره ثاني بزاف في العشاء، درته بشاو ما عاودت صورته. هذه la deuxième fois اللي صورتها، درته الاولى فيديو الاول تاعي، وهاد الخطرة عاودت صورتها لكم خاطر دخلوا الله يبارك مشتركات، بغيت نكاكيهم به. شوفوا هنا كي راه يطيب الشيرات، راني منقصت له نار متوسطه، ما تزيدولهش النار باش يطيب لكم ما يقعد لكمش عجين. طيبته كملته. طيبت هادو ثلاثة الاولين، زدت رميت الزاوجين، بقات وحده خليتها هي. تشوفوا هنا كي جا شيرت. يا هذا عجبكم المطلوع محشي؟ هنا غادي نحوشيهم غير شوية كيما باش ما يقعدوليش في les côtés هكا كيما نقولوا خضرين هكا، نحمر فيهم غير بشوية ونقلعهم. ça y est c'est bon. هنا دوك نقلعهم. شوفوا هنا كي ديك la sauce كي خارجه حمرا هي هكا تلفلف، حارة بنينه. هنا راني نزيد نكمل في دوك ثلاثة اللي بقاو لي، كملته طيبته قابلته حوشيته كاع خواتاتي. كي وجدت حطيته، حطيت لهم ياكلوا مع كيما قلت لكم مع jus ولا كوكا ولا ليموناد. شوفوا هنا خواتاتي بسم الله ما شاء الله كي جا داك المطلوع، جا شنقول لكم حباباتي روعه. جربوا خواتاتي، ما تنساونيش حباباتي بهذوك الدعاوي الخير لكم. تعرفوا شحال ملاقين عليا دوك دعاويكم تاع الخير، ملاقين عليا بزاف صوالح الحمد لله يا ربي. كي واحد يكون صافي مع ربي وما يخافش كاع، والله ما يخاف، كما قال لك ما يخافش يطيح في البحر يطيح في النار ما يخافش. هذا ما نقولوا حباباتي. شوفوا هنا كي جا داك المطلوع، شوفوا ديك la sauce كي جات، داك الفرماج داب، داك ال fromage râpé، شوفوا كي جا بسم الله ما شاء الله. انا راني نكسم وناكل خواتاتي. شوف شهيتكم في الجنة، شي تسمحوا لي راني ندوريكم هكا نغير فيكم باش ديروه. جات وحده البنه حارين بنان بنان بنان. وهذه حباباتي ما تنساوش les j'aime، وقارعوني فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة.